السلام عليكم. اليوم راح نديرو عصير منعش جدا، راح يعجبكم اخواتاتي، وراح تعودوا تقولوا علاش ما كناش نديروه من قبل. هذا العصير طبيعي. على بالنا ذكر رانا في وقت التشينا، وقت القارص. لازم هذا العصير تديروه لانه تبداو به يومكم، وملي حتى رمضان، سهرات رمضان. فيه فيتامين سي بدون اضافات، غير بدون اضافات، كما نقولوا اصطناعيه. ديروا هذا العصير، على بالي جربوه راح يعجبكم انتم وليداتكم، وراح تقدروا تبداو به. يعني سهراتكم إن شاء الله في هذا رمضان، وبدون خلال 3 دقائق فقط تكون هذا العصير يكون واجد وتستغلوه. المنعش، هذا العصير يعني هايل، خصوصا في هذا الوقت اللي راه كاين التشينا وكاين الليمون، يعني وقت فصل الشتاء كاين الفاكهة هذه كي ناكلوها هكا طازجة وجديدة تكون عندها فوائد كثيرة. انا هنايا عندي 3 حبات تشينا، وعندي حبة ليمون، وعندي هذه العصارة العادية تاعي. تحبوا تستعملوا هذه ولا كهربائية؟ انا بما اني راح ندير غير كمية عادية جبت غير هذه، ما حبيتش نجبد العصارة الاخرى يعني. نعصر مليح هذا الليمون، تعصر مليح هذه، ما تخلي والو. نعصر البرتقال ونعصر الليمونة تاعنا. انا هنايا عندي كاس ماشي معمر السكر. ما تنساوش خواتاتي بلي عندنا تشينا حلوة، وعندنا الياغورت ثاني حلو. انا التشينا تاعي في الحق حلوة، هذه التشينا. والياغورت انا استعملت هنا الياغورت تاع البنان، تحبوا تستعملوا تاع الليمون ولا تاع الخوخ. تاع الليمون ثاني تجي مليح، انا هذا كانوا عندي درت تاع البنان ثاني يجوا ملاح. ونضيفوا الكمية تاع السكر، كاس انا غير ربع هكا، لاخاطش عندي تشينا حلوة كما قلت لكم، والياغورت حلو. ونضيفوا حوالي لتر ونص تاع ماء، ونديروا ببغا ميكسور هكا باش يتخلطوا كامل مع بعضهم. والسكر اللي يحب يضيف السكر يزيد، واللي يحب ينقص ينقص. انا هذه الكميه كانت يعني جاتني قد قد. وبعد موجود نفرغوه في الاناء اللي نحبه، يعني قرع والله كيما هكا، الاناء الخاص بالعصائر. وهذا هو العصير تاعنا خواتاتي، جربوه. عصير منعش وعصير طبيعي وصحي، جربوه. ما كنتش راح تندموا، على بالي يعجبكم هذا العصير اللي شاركته معكم. في الايام القادمه ان شاء الله نزيد نشارككم عصائر واحده اخرى. واش نقول لكم اخواتاتي، صحه رمضانكم وصحه سحوركم. ونتمنى الفيديو تاعي هذا يلقاكم في احسن الاحوال، ونشارككم فيديوهات اخرى باذن الله في الايام القادمه. اللي لا لحقتوا لهنا ما تنساوش الاشتراك وما تنساوش الدعم، والى اللقاء في وصفة قادمة باذن الله.